اسمحوا لي وانا طبعا اراعي الظروف احضرهم من اسكندريه، فانا هخلي الشاعر والاديب ايمن صقوري نسمع منه حاجات هو بيكتبها بطريقه متميزه ليها لون معين بنحب ان احنا نسمعها. انا ابن الشرق، ان كنت سائلا يا غرب عني وعن هويتي وذاتي ومذهبي، سانبيك بي ان كنت جاهلي لتقف اجلالا ايها الصبي. اني من احشاء المجد جئت والفخر زادي والعز مشربي، ورثت الشموخ عن ابائي على مر الزمان القلبي. ان علوت في غفوه يا غرب فهامتك لا تداني منكبي، فأين أنت بمثل حضارتي التي أضاءت كل الكوكب؟ أنا عراقي وسوري وليبي، وأنا سعودي بل ومغربي، أنا كويتي ولبناني الهوى برغم إن مصر هي موطن أبي، والجزائر كامنة في نفسي وأطوق إلى شعبها الأبي، ولي في السودان نسبا وصهرا حييت يا بلد المحبب، والروح بفلسطيني تبطي يا قدس أولى القبلتين ومصر النبي. أنا ابن العروبة كلها سماتي سمات الشرق الطيب. عربي ولا أفرنجي؟ ممكن انا شارح حلبنتيجي مش عامل حسابي، لا حلبنتيجي مش عامل، ماليش دعوه حلبنتيجي يعني خلاص المره دي الوقت هتتعدى. طب اقول له حاجتين يا استاذ، قول براحتك تمشي معايا. طيب انا اقول حاجه لغه عربيه وحاجه عاميه. سأبوح إليك سرا دفينا ظللت أخفيه عنك سنينا، حتى صار الصبر مني ضاجرا وأمسى وهينا. حبيبتي منذ الصبا وأنت هواك في قلبي مكينا، وقد عشت الأيام منتظرا بسمة من محياك ولينا، وقلت غدا ستلمح يا قلبي عيناي الملأى حنينا، وتشعر ما بنا من ود لم يبرحنا يا قلب حينا، ويؤرق جفونها الشوق مثلي فنحيا عشاقا حالمينا، ونرتشف من صفو الغرام ما يبل زمانا ويروينا، ولكن توالت الأيام وأنا كما أنا وحيدا حزينا، وأنت في خيلاء وكبر ما عرفت أبدا شهونا، فلا رحمت قلبا معذبا ولا رحمت دمعا سكينا. آه يا من كنت حبيبتي لن أعود لهواك يقينا. نقول حاجة بقى باللغة يعني العامية. لا وربنا عنه إزاي ليه تغربيني؟ مش انت اللي انا حبيتها واللي حلمت معاها سنيني، بعد ما بيك الفرحه لقيتها ليه عن قلبي تغربيني؟ كنت ليه بتوعديني بالفرحه وفجاه تسيبيني؟ مش انت اللي انا حبيتها واللي حلمت معاها سنيني؟ فين هيامك؟ فين ابتسامك اللي كانوا مليين ملامحك؟ فاكره الشوق اللي في كلامك لما جيت بالحب صرحك؟ ليه دلوقتي بتبعديني بعد ما هديتك حنيني؟ مش انت اللي انا حبيتها واللي حلمت معاها سنيني؟ فاكره لما باحلى كلمه تيجي معادي وتقابليني بيها؟ ليه دلوقتي عني كاتمه رقه مشاعرك وبتداريها؟ فاكره لما باحلى كلمه تيجي معادي وتقابليني بيها؟ ليه دلوقتي عني كاتمه رقه مشاعرك وبتداريها؟ هو مكتوب فوق جبيني تزودي بعذابك أميني؟ مش انت اللي انا حبيتها واللي حلمت معاها سنين، وانت قريبه عني غريبه وكأن ما كانش بينا الحنان،
قال اخترتك تبقى حبيبة، قلبك ليه مش زي زمان؟ ما كانش في خيالي تصديني وتبني سد بينك وبيني، مش انت اللي انا حبيتها واللي حلمت معاها سنيني. وشكرا.